يقول صاحب القصة اليوم: أنا يا محمد وفي عمري 30 سنة، وهذه هي حكايتي أنا كي كان في عمري 17 سنة. كنت عايش مع ماما، وثاني مع بابا، وعندي زوج خواتاتي، واحدة 15 سنة والأخرى 19 سنة. كنت عايش مع العائلة تاعي، يعني على الحلوة والمرة. كنا نضحكوا مع بعضانا، نبكيو مع بعضانا. حالتنا كانت نورمال، ما عندناش وما يخصناش. بابا يخدم ماسو، وماما تخيط لبسة لنسا وتسترزق بيها. وبابا كان نهار كاين ونهار ما كانش. وكنت انا يا خواتاتي نقراو في سيام واحد ديما مع بعضانا. انا ما كنتش نروح نقعد مع صحابي، والله لا. كنت نروح نقعد مع خواتاتي، كل دقيقه يحكيوا لي نحكي لهم، يعني نتوانسوا مع بعضانا. كنا صحاب من الصغر، يعني انا وخاوتي علاقتنا مليحه بالبزاف. المهم في واحد النهار كنت انا رايح نجمع مع صحابي، حتى جا لي صاحب بابا قال لي: باباك راهو طاح مسطح. وليت انايا نعيط: وراه بابا وش صرالو؟ قال لي: راح في السبيطار. رحت انايا نجري مع صاحب بابا، جيت ما وصلنا للسبيطار دخلت نجري نحوس عليه. قالوا لي: اصبر هنا. بقيت قاعد حتى خرج الطبيب. قال لي: انت شكون؟ قلت له: انا يا ولدو. قال لي: متقلقش روحك، باباك لاباس عليه، مي تكسرت رجله ولازم نديروا له عمليه، ولا راح يبقى حياته كامل كيما هكا. ثم انا الدمعة طاحت لي وبديت نبكي، حتى جا صاحب بابا قال لي: متقلقش روحك، باباك خلى وراه راجل وعارف بلي نتايا اللي تسلكها، ملا هز روحك وروح لداركم، خبر يماك واخواتاتك ومن بعد كلش ساهل. المهم انا رحت للدار، لقيت ماما قاعده مع العشاء. غير دخلت قالت لي: باباك وراه، علاه ما جاش اليوم؟ قلت لها: يما ما تقلقيش روحك، بابا راه لاباس بيه، بصح كاين مشكل ومانيش حابك تتقلقي، مانيش حابه تقلقي روحك. قلت لي: اهدر وش كاين؟ قلت لها: بابا طاح مسطح وتكسرت رجله وراهو في السبيطار. غير سمعت كيما هكا، سمعت الهضره هذه طاحت في الارض، ولا تبكي وخواتتي يبكيو. رحت لها قلت لها: يما ما تقلقيش روحك، هو خاصته غير العمليه برك ويريح. قلت لي: صح. قلت لها: البسي حجابك وهاي روحوا للسبيطار وشوفيه، وسقسي طبيب هو اللي يفهمك كلش. لبست هي ورحت معايا، دخلنا شفنا بابا وهو في حاله جامي شفناه في الحالة هذيك. قربت ليه يما قلت له: وش بك يا عمر؟ ألا ما تحرش روحك كيما هكا؟ وصيتك وانت يدي ما مخشر راسك. وبدأت تبكي عليه، حتى عيط عليها بابا وقالها: اسكتي، هذا مكتوب ربي، واليوم راح نشوفك اسكو قد المسؤولية ولا لا. وقالها: شوفي محمد، شوفي راكي جايبه راجل الله يبارك، وهو كلمته بعد كلمتي. وقال لي: ارواح. قربت ليها انايا قال لي: ماكش باغي تعانق باباك؟ انا بقيت نشوف فيه وعينيا يرغرغوا بالدموع، حتى قال لي: زيد قرب لي عنقني. وقال لي: ما تبكيش كيما يماك هذيك، راهي جايحه وخوافه، ما تكونش كيما هي، ما تخليش دمعتك تطيح غير اذا دفنتني. قلت له: بعد الشر عليك يا بابا، ما زال عمرك طويل. بقى هو يضحك وستار كان ياكل فيه. قال لي: هذا مكتوب ربي. وزيد انايا كان روح هاني، مخلي ورايا سيد الرجال اللي يحمي امه واخواتاته. قلت له: راني معاك وراني في كتافك. مهم خرجنا من عنده وهدرنا مع الطبيب، قلنا العملية 50 مليون من خلاف سكانير والدواء. فهمنا مليح وروحنا. دخلنا للدار، جاو خواتاتي البنات يجريو، سقساوني على بابا، قلت لهم لاباس عليه وسكت. دخلت يما الشومبرا تاعها ديريكت وبدات تقلب في الخزانه تاعها، تقلب حتى جبدت صندوق، فتحته وجبدت منه الذهب تاعها. قالت لي: هذا وش عندي؟ زوج خواتم وسنسله والمناقش تاعها ثاني. قالت لي: روح بحمي يا ولدي وشوف شحال يجيبه. قلت لها: يما وش بيك، دسي ذهبك، انا ندبر راسي. قالت لي: يمني راح تجيب 50 مليون وانت صغير. حشمت منها انايا، ديت هذاك ذهب ورحت عند البيجوتري. قلت له: شحال هذا وشحال يجيبوا؟ وزنهم قال لي: نعطيك فيهم 15 مليون. رجعت اليوم سقسيتها، قلت لي: معليش جيب الدراهم وارباح. رحت بعتهم انايا في الطريق تلاقيت مع صاحبي، سقسيته يعني على كش خدمه ولا. قال لي: كاينه. قلت له: ملا هيا معايا للدار. قال لي: وش عليه؟ رحنا كيف كيف. دخلت للصاله ودخلت اليوم عيطت لها، قلت لها: يما راني مع صاحبي. قالت لي: معليش. رحت له انايا وقلت له: وش لافير اللي عندك؟ قال لي: عندي عمي حوس على واحد في ريستوران، حب يعاونه. قلت له: كيفاه؟ قال لي: تغسل الماعن، يعني نغسل الماعن ونسيق ونقي وهو يطيب، لكن فاهمين. قلت له: انا اهدر لي معاه. قال لي: هو معليش في الليل نرد لك الخبر. راح صاحبي هذا وانا دخلت للدار، لقيت يما تهدر مع خاوتها، حكيت لهم كلش، قالوا لها: نشوفوا روحنا يعني، وغدوة نبعثوا لك مكتوبك. المهم لحقت 10 الليل وانا قاعد نخمم كيف راح ندير. رحت عند اختي للكوزينة، لقيتها هي مع شغل،
بقينا نقصروا انا وياها حتى صون التليفون تاعي لقيتو صحايبي. رديت عليه قلت له وش فيها وش قال لك؟ قال لي راني هدرت معاه وقال لي يقدر من غدوه يجي يخدم من 7 الصباح ارواح. يعني قال لي تبدا تخدم على 7 حتى ل8 الليل. قلت له غدوه نتلاقاو ونروحوا له. طلع نهار ووصلت خواتاتي انا يقراو حتى سقسطني اختي قالت لي ادخل معانا. قلت لها لا انا عندي شغل، اذا سقساوك عليا قول لهم راهو مريض برك. ورحت لقيت مع صاحبي ورحنا كيف كيف. دخلنا للريستوران تاع عمو هذا لقيناه غير كيف تح. قعدنا معاه وتفاهمنا. قلت له بلي عندي ظروف اذا تقدر تخلصني من قبل ومن بعد انا نبدا. هو رفض الفكره حتى صاحبي فهمه وش كاين. ثم هو قال لي معليش. تفاهمنا على السومه 2 ملايين للشهر وعطاني دراهم وقال لي روح للدار بدل اللبسه تاعك وارواح. رحت للدار عطيت الدراهم اليوم ما تخلعت. قالت لي منين جبتهم؟ قلت لها بديت نخدم. قالت لي وقرايتك؟ قلت لها من اليوم نحبس، بابا خير من كلش ولازم نتكل على روحي. قلت لي روح يا وليدي ان شاء الله ربي يعطيك كل خير وربي يجازيك على تعبك هذا، وانت يا مازالك صغير وحامل مسؤوليه اكثر منك، ربي يعطيك على حساب قلبك. قلت لها مانيشني صغير راني راجل. ورجعت للريستوران هذيك نخدم. بديت الخدمة تاعي والجري الله يبارك. الريستوران هذيك ما تفرغش، يعني الغاشي فيها طول. لحقت 12 استأذنت من راجلي نخدم عنده. قلت له روح نجيب خواتاتي ونجي. رحت جبت خواتاتي وصلتهم للدار ورجعت الخدمة تاعي حتى لحقت 8 الليل. ثم غلقنا وكل واحد راح لداره. بقيت انايا نمشي ونخمم منين نجيب الدراهم حتى وصلت للدار. تعشيت وقعدت مع دارنا شوية ومن بعد رحت نرقد. غدا من ذاك لبست العباية تاعي كان نهار جمعة. رحت للجامع شوية بكري باه نتلاقى مع الإمام سلمت عليه وقلت له شيخ راني محتاجك في حاجة. قال لي وش كاين يا وليدي؟ قلت له بابا البارح طاح مسطح وتكسرت رجله وراك تعرف بلي ما عنده حتى واحد يعاونه وحنا يقسنا قصر وحنا. قال لي الله أكبر لا إله إلا الله بشفع عليه يا وليدي. قلت له يا شيخ جيتك اليوم طالب منك انك تساعدني. قلت له راهو رايح يدير عملية والعملية هذه تدير 50 مليون ودرك عندي غير 17 مليون وما قلتش منين نزيد ندبر. قال لي معليش درك نشوف كيفاه نقدر نعاونك. في الخطبة قال الناس قاع لي في المسجد هذوك وكانوا بزاف وقاع الحومة تاعنا وقالهم خوكم راهو محتاجكم وقفوا معاه وقالهم اللي عنده مكتوب ويقدر يعاونه ما يبخلش خوه. وقال لي الإمام العشية أروح لي للدار. قلت له إن شاء الله. رحت للدار انايا بدلت ورحت الخدمه تاعي. لحقت العشيه حكيت لعمي موسى قال لي روح وما طولش. رحت نجري للامام طبطب تفتح عليا قال لي ادخل. حط لي القهوه وقال لي دقيقه ونجي. بقيت انا نستنى فيه حتى جاو في يده ظرف. قال لي هاك يا وليدي هذا وش عندي وان شاء الله نكون عاونتكم باللي نقدر. سلمت له على راسه وقلت له كثر خيرك وان شاء الله تلقاها عند ربي. قال لي امين. رحت للدار جبتها نحسب فيها لقيتها 20 مليون مديتها كامل اليوم. مسكينة كي شافتهم فرحت بزاف وعنقتني. ومن بعد أنا رجعت الخدمة تاعي قضيت صوالحي ورجعت للدار على 8 زي العادة. قلت ليوم واخواتاتي لبسوا نروحوا نشوفوا بابا وانا خرجت نحوس على كاش لوطو حتى لقيت صاحب بابا قال لي وين بيها؟ قلت له داي العائله للسبيطار. قال لي عيط لهم وانا نديكم. المهم رحنا وزرناه طمنا عليه الحمد لله يعني جينا خارجين حتى قال لي طبيب وش درتوا فيها؟ قلت له قريب ان شاء الله. قال لي ان شاء الله. رحت للدار قعدنا مع بعضنا حتى قلت لي يما خوالك غدوه راهم جايين. قلت لها مرحبا. بقينا مقصرين حتى كل واحد حكم بلاصته ورقد. نط صباح رحت المسجد باه نصلي زي العاده باه نصلي صبح. جيت خارج حتى عيط لي الامام رحت عنده قال لي الصندوق راهو تعمر. قلت له غير البارح حطيناه. قال لي يا ولدي ناس الخير بزاف وذريه صالحه كيما انت هذا وش يجازيهم ربي. قلت له ربي يحفظك وربي كثر خيرك وربي كثر خير كل واحد عاونا. قال لي وعلاه باباك ما هو شي غريب علينا وراهو خويا والحمد لله نعرفه راجل وسيد رجال وإنسان متخلق ويستاهل نعاونوه. قال لي هاي نفتحوا صندوق. قلت له وش عليه؟ فتح هذاك الصندوق وجبد الدراهم حسبناه لقيناه من 28 مليون. قال لي الحمد لله خباها في ظرف وعطاها لي. قال لي هاك والعشية في صلاة العصر أرجع كش ما يكون مكتوب والله هكا زيد اديه. قلت له إن شاء الله. رحت للدار مديتهم اليوم ورجعت الخدمة تاعي كملت وكي جيت خارج على 12 قال لي عمي موسى هاك أذي اديها لداركم عطاني دجاجة غير كيما وجدت هذيك الدجاجة. قال لي هذه من عندي أنا وإذا كش ما يخص مصروف للدار والله راني هنايا. قلت له كثر خيرك.
رحت عطيتهم هذيك الدجاجة باه يتغداو. قعدت حتى سمعت الباب يدقدق، فتحت لقيتهم زوج خوالي، رحبنا بيهم وكلش. دخلوا خوالي وبقينا مجمعين، سقساو على بابا وقالوا لي يلا هاي روحوا للسبيطار نشوفوه. قلت لهم معليش. كي جاو خارجين مدوا اليوم مكتوب، ومن بعد خرجنا رحنا عند بابا اطمنوا عليه وراحوا. وانا بقيت معاه شويه، قال لي واش راك داير فيها مع خواتاتك مع يماك؟ قلت له راني دبرت على خدمه في ريستوران. حتى قال لي وقرايتك؟ قلت له حبست. قال لي وش الهضره هذه؟ لا لا ما لازمش تحبس، ما زالك صغير. حكيت له كلش حتى دمعه طاحت له. قال لي والله يا وليدي غير نخلفها لك خير من هكا. ومن بعد هدرنا حتى رقد. انا يا رحت للدار دخلت لقيت يوم تستنى فيا، جمعت معاها ومن بعد قالت لي خوالك عطاوني 7 ملايين. قلت لها الحمد لله. رحت جبدت الدراهم هذوك حسبتهم شحال لقاتهم 72 مليون. فرحت خلاص وقلت لها الحمد لله. وتفهمنا غدوة نروحوا للسبيطار. المهم طلع نهار ورحت انا نصلي الصبح زي عادي في المسجد. كي كملت قال لي الامام علاه البارح ما جيتش وصيتك؟ قلت له والله يا شيخ غير نسيت. قال لي معليش. قال لي هاك هذا المكتوب تاع البارح. شديته عليه ورحت للدار عطيته اليوم ما كانت 10 ملايين. قال لي هاك ولا درك عنا 82 مليون. قلت لها هذه تكفي وتوفي. قلت لي الحمد لله. رحنا وهدرنا مع طبيب ودرنا موعد مع 9. بقينا نستناو حتى جا طبيب ودخل بابا يدير العملية تاعو، والحمد لله نجحت العملية. خليناه ورحنا للدار شرينا له كاع واش يخصو، ودارت يوم معروف وبعثته للمسجد هذاك. والحمد لله كاع فرحولو وقاع دعاولو. ورجعت انايا للدار حكيت اليوم كاع واش صرا. فرحت وقلت لي الحمد لله على كل شيء، والحمد لله اللي ربي رزقني بطفل كيما انت ما ينكر خير والديه. قلت لي نتايا ما نخافش عليك في الدنيا هذه، راجل وقد كلمتك وتقدلها. المهم فاتوا يومين وجبنا بابا للدار، ومن دقيقة الأولى ما فارقتش الدار من ناس كانوا جايين يطمنوا عليه وأنايا لازم نستقبلهم. وكمل شهرين كاملين ورجع يوقف كيما كان. وثم قال لي اديني للريستوران اللي راك تخدم فيها. رحت معاه وتعرف على عمي موسى وقعدوا يهدروا هو وياه، وقالوا بلي راني باغي نرجعوا يقرا. وتفاهموا هو وقال له ايه معليش. وخرجت انايا من الخدمه وراح بابا معايا للليسي وهدر مع المدير وفهموا في كلش. والمدير تفاهم الحكايه ورجعت انايا نقرا نورمال. والدراهم هذوك اللي فضلوا من العمليه تاع بابا رجعناها للامام وقلنا له هاك هذه اعطيها لكاش عائله محتاجه. وقلنا له يكثر خيرك ويكثر خير الناس كامل اللي عاونونا. ورحنا والحمد لله بركة أنا قريت وكملت قرايتي وراني طبيب، عندي عيادة خاصة بيا ومتزوج ومازال عايش مع يما وبابا، ربي يخليهم لي إن شاء الله. القصة هذه يا خاوتي من أحسن القصص اللي حطيتهم في القناة. هكا يكونوا رجال والله ما كانش. المهم يا خاوتي هذه هي القصة اليوم، نتلاقاو في القصة الجاية. أتهلاو في روحكم في أمان الله.